Welcome all my dear of the second prepper grade. That's week time for science, and today we'll complete what we have started the last episode about what we have studied this semester in science syllabus. So now let's start our revision today about what we have studied this term. So now we have a general review or general revision about what we have studied, and we have a very important selection of questions for what we have studied this semester. First question says complete the following sentences. أو سؤال بيقول لي complete the following. ناخد بالنا دايما كده في سؤال complete ده I advise you، بنصحك نصيحة مهمة جدا. read the question carefully. اقرا السؤال بحرص جدا till the end word، لغاية آخر كلمة في السؤال. طيب أول سؤال كان بيقول لي water has point effect on the litmus solution. water يعني المية has what effect، تأثيرها ايه على محلول عباد الشمس؟ احنا عارفين ان ممكن يكون في تأثير اسيدك، تأثير حامضي، او الكالاين، تأثير قلوي، لكن المية لا بتأثر تأثير اسيدك ولا كمان بتأثر تأثير قلوي. يعني هل هي بتحول ليتماس بيبر من البلو للريد او ريد للبلو؟ لا ده ولا ده. يبقى تأثير الوتر بنسميه نيوترال افكت، تأثير متعادل. تاني كده الواتر تأثيرها نيوترال افكت، تأثير متعادل، يعني ولا بتحمر عباد الشمس ولا بتزرع عباد الشمس، ولا بتحول البلو ريد ولا الريد لبلو. So again water has neutral effect on litmus paper. Another question that says elements of D block are called what element؟ عناصر البلوك دي بنسميها what element. طب نفتكر مع بعض كده احنا كان عندنا كام بلوك في التيبل، يعني ناخد كده رسم كروكي للتيبل مع بعض ونشوف كان في كام بلوك. اتفقنا في التيبل بتاعنا او المودرن تيبل كان في 2 جروب on the left side، نشوف كده مع بعض ونرسم، ودول سميناهم بلوك اس. وكان في بلوكات كتيرة شوية هنا تقريبا، او بلوك سوري، في 10 جروبس، 10 جروبات، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، دول سميناهم بلوك دي. وكان في كده on the right 6 جروبس، 6 مجموعات تانيين سميناهم بلوك بي، 1 2 3 4 5 6، دول سميناهم بلوك بي. بس ناخد بالنا بلوك بي فور بن. اوكي كده عندنا كام بلوك لغايه دلوقتي؟ 3. طب البلوك الرابع هو بلوك كان اسمه اف، وده كان بيكون من 2 سيريز، سلسلتين مهمين قوي اسمهم لانثانايد واكتينايدز. طب اللانثانايد والاكتينايد دول كانوا هم بلوك مين او بلوك اسمه ايه؟ لانثانايد واكتينايدز هم بلوك اف. اوكي يبقى عندنا بلوك اس، بلوك بي، بلوك اف. طب بلوك دي دوت كان ليه اسم تاني؟ كان ليه اسم مهم جدا. هو حصل ان التيبل نفسه اتنقل، التيبل ده كان موجود هنا كده، وحصل له ترانزيشن، انتقال شويه. يعني في عهد مندليف ما كانش فيه كل الاليمنتس ديت، لكن في ايام موزلي او في عهد موزلي بقى فيه نيو اليمنت، فسمينا البلوك ده سميناه ترانزيشن، عناصر انتقاليه، سميناه ترانزيشن element او العناصر الانتقاليه. يبقى نرجع تاني للسؤال، بيقول لي كده element of D block، عناصر D block بنسميها ايه؟ هنسميها transition element، العناصر الانتقاليه. العناصر الانتقاليه ليه؟ لان التيبل نفسه اتنقل، التيبل نفسه في جزء منه اتنقل اللي هو بلوك بي، كان هو اللي جنب بلوك اس على طول، لكن اتنقل راح في اخر التيبل خالص على اليمين خالص، وبقى عندي حاجه اسمها transition element، عناصر انتقاليه. طيب another question that says from greenhouse gases are what and what gases؟ هنا greenhouse gases يعني غازات الاحتباس الحراري او غازات الاحتراق. احنا كنا درسنا 5 gases من greenhouse gases، منهم طبعا او على رأسهم كربون دايوكسيد جاز، وكمان CFCs او كلوروفلوروكربون كومباوند، وكمان نيتروس اوكسيد، ووتر فيبور، وكمان ميثان جاز. عندنا 5 جاسز. هنا طبعا بطلب منك 2 بس، طبعا بنحب قوي الطالب اللي يكتب اكتر، يعني الطالب بيكتب اكتر من 2 جاسز او اكتر من مطلوب، ده بيبقى طالب متميز شويه عندنا، واحنا بنحب قوي الطالب الكرييتيف دوت او المتميز اللي بيكون عارف اكتر من معلومه. اوكي اكتبها مفيش مشكله خالص. لو زودنا الكومبليت كويشن، لو طالب مني 2، لو عملت 3 او 4 اتس اوكي، يعني مفيش مشكله خالص. وطبعا قلنا اكتر مره في الديفينيشنز انت مش مطالب انك تحفظ ديفينيشن من الكتاب زي ما هو، انت بس مطلوب منك تفهمه وتعبر لنا باسلوبك انت from your own mind، بتفكيرك انت الشخصي
باسلوبك انت الشخصي عبر عن الديفينيشن. طب السؤال الثاني كان بيقول لي from the warming gases او greenhouse gas، ممكن برضه نسميها warming gases، اكيد هيكون carbon dioxide و CFCs. Another question that says alkali metals are located in group what, but inert gases are located in group what in the modern periodic table. alkali metal او مجموعة القلويات او الاقلاء موجودة في جروب 1A. طب و inert gases موجودة في جروب 0 in the modern periodic table on the right. يبقى دايما اول جروب في الجدول هي 1A بنسميها alkali metal، واخر جروب في الجدول هي 0 بنسميها inert gas. طب الجروب اللي قبل الاخيره كانت جروب مشهوره قوي برضو درسناها بالتفصيل، بنسميها هالوجينز. الهالوجينز او الهالوجينات اللي هي جروب 7A اللي كان فيها فلوراين، بيراين، بروماين، ايودين and at last astatine. Again we have studied، احنا درسنا الترم دوت جروبين مشهورين جدا هم 1A و 7A، لكن بالنسبه لزيرو هي مش محتاجه دراسه بصراحه. احنا عارفين جروب زيرو هي انرجي جاس، وانرجي جاس ما بتعملش حاجه خالص، هي don't lose electrons don't gain don't share، تقريبا ما بتعملش اي رياكشن خالص. عشان كده مش محتاجين ندرسها قوي يعني، بس نعرف عنها معلومه واحده ان هي اسمها انرجي جاس، وان هي موجوده في جروب 0 او the last جروب او جروب 18، ممكن كمان نسميها جروب 18 in the modern periodic table. طيب سؤال تاني كان بيقول لي the modern periodic table consists of what horizontal periods, how many horizontal periods and how many vertical groups. كان في كام مجموعة او كام دورة افقية وكام مجموعة رأسية. احنا اتفقنا ان التيبل بتاعنا في بشكل نهائي خالص بيتكون من 18 vertical group و 7 horizontal period. طب هنا زي ما قلت في اول حلقة سؤال كومبليت بالذات، بليز اقرا اخر كلمة فيه. هو هنا بيقول لي the modern table consists of how many horizontal period، كام دورة أفقية، هم 7 horizontal period، وكام vertical group، كام مجموعة رأسية، هم 18 vertical group، 18 مجموعة رأسية، 7 horizontal period and 18 vertical group. نروح سؤال تاني. Metal oxides are called what oxides while non-metal oxides are called what oxide. طب هو في فرق بين التسميه بالاثنين؟ طبعا، ويمكن قلنا كده الاسبوع اللي فات في حلقه الاسبوع اللي فات ان ممكن نعمل comparison ما بين metal oxide و non-metal oxide. ايه الفرق بين metal oxide when dissolved in water they will form basic solution or basic oxide. طب non-metal oxide when they dissolve in water لما بتدوب في الميه بتعمل حاجه اسمها acidic solution، محلول حامضي، لان بيكون اولها H، واتفقنا اي حاجه اولها H بيكون acids. طب الميتال ده نرجع لها بيكون اخرها OH، واي حاجه اخرها OH بنسميها alkaline. يبقى metal oxide هنسميها basic oxide، تاخد بالنا كويس قوي، metal oxide بنسميها basic oxide. طب ونون metal oxide بنسميها acidic oxide. Metal oxide are called basic and non-metal are called acidic. Another question that says point is the second atmospheric layer and it is called what layer. مين هي الطبقة الثانية في الغلاف الجوي وبنسميها ايه؟ طب الطبقة الثانية اسمها stratosphere. طب بنسميها ozonic layer، الطبقة الأوزونية. طب ليه سميناها كده؟ because it contains the ozone layer inside it، هي جواها داخلها جواها طبقة الأوزون. طبقة الأوزون موجودة في الطبقة الثانية اللي اسمها stratosphere. Again the question says stratosphere is the second atmospheric layer and it's called the ozonic layer، بنسميها ozonic layer. Another question that says some covalent compounds such as what can dissolve in water as they can't form bonds with it. هنا السؤال بيقول لي في بعض الكوفالنت كومباوند ما بتقدرش تعمل او ما بتقدرش تدوب في الميه. can't dissolve in water، can't dissolve in water. معلش هنا can't بس الابوستروف تي يعني طايره شويه في الصفحه. can't dissolve in water as they can't form bonds with water، عشان هي ما بتقدرش تعمل ايه مع الميه. طيب زي الشوجر هنا كان ديستول بيقدر يدوب في الميه لانه بيعمل هيدروجين بوند. طب لو كان السؤال ده اتغير وقال لي مين هو اللي مش هيدوب في الميه، هقول له اويل. الاويل مش هيدوب في الميه لانه ما بيقدرش يعمل هيدروجين بوند. يبقى اجابه السؤال ده هتكون اويل
الاويل هو اللي ما بيقدرش يدوب في الميه عشان ما بيقدرش يعمل hydrogen bond with water. Another question that says state using equation. هنا بيطلب مني حدد باستخدام المعادلات. طب السؤال ده يمكن اخدنا حاجه شبهه الاسبوع اللي فات، النهارده برضه هندرب عليه اكتر شويه. واحنا عندنا المعادلات كلها او الرياكشنات كلها في المنهج يمكن مش كتير قوي، حوالي تقريبا يعني 7 او 8 رياكشن، مش كتير قوي، فبليز نركز فيهم قوي. وقلنا ازاي نوزن معادله، قلنا بنحط نمبر او بنلعب بره كومباوند زي ما احنا عايزين. يعني قبل الكومباوند بكتب رقم بحيث يكون فيه بالانس او توازن زي ما انا عايز. ودلوقتي هنتدرب نشوف ازاي نعمل بالانس للمعادله. طب نمبر 1 بيقول لي how to obtain، ازاي تحصل على bromine from potassium bromide. انا عايز اخد برومين صافي كده لوحده، يعني bromine as an element كانه element لوحده من potassium bromide. طب نكتب مع بعض المعادله. كان بيقول لي كده انت عندك potassium bromide KPr. طب مين ممكن يخرج لي البي ار دوت من البوتاسيوم؟ نفتكر مع بعض احنا درسنا ان جروب 7E او الهالوجينز هم 4 elements، هم بس بيعملوا الرياكشن دوت، هم فلورين، كلورين، برومين، ايودين. واتفقنا كل element منهم بيقدر يعمل ريبليسمنت للاليمنت اللي فولو ات، الاليمنت اللي بعديه او اللي تحت. يعني الفلورين ده يقدر يعمل ريبليسمنت للكلورين والبرومين والايودين. طب بالنسبه للكلورين يعمل ريبليسمنت للبرومين والفلورين بس. طب بالنسبه للبرومين ده يعني ماسكين شويه عنهم، بيعمل ريبليسمنت للايودين بس. امال الايودين ما يقدرش يعمل ريبليسمنت لاي حاجه. يعني ايه الكلام دوت؟ يعني فور اكزامبل لو قلت بلس F2، الاف عنده استعداد او عنده كده ability to replace bromine، عنده ability انه يخرج البرومين بره. طب الرياكشن هيتم ازاي؟ هيبقى البرومين خرج لوحده. واتفقنا الجروب ديت دايما كده قلنا عليها عيله محافظه. عيله محافظه يعني ايه؟ يعني ما ينفعش تخرج لوحدها ابدا، لازم يكون داي اتوميك، يبقى لازم احط 2. وده مش بالانس، ده مش وزن المعادله. امال ده ايه؟ ده يعني كانه كده قاعده عامه في المعادلات ديت، ان هي الجروب دي او جروب 7E هي داي اتوميك. طيب كده الفلورين ضرب البرومين ودخل مكانه، يبقى هيكون اسمه ايه؟ هيبقى اسمه بوتاسيوم فلورايد، بوتاسيوم فلورايد. طب المعادله مش موزونه خالص بصراحه. يعني واحد يقول لي هنا الكي كانت 1 خرجت 1، اوكي. البي ار كانت بي ار واحده بس خرجت بي ار 2. طب اعمل ايه عشان اوزن المعادله؟ انا قلت لك حط النمبر اللي يوزن المعادله بس بره الكومباوند، يعني هنا، لكن مش هنا ومش هنا. حط هنا 2. طب ما كده الكي بقت 2، يعني 2 كي بي ار هي 2 كي و 2 بي ار. نحط كمان هنا 2 عند الكي. طب الكي بقت 2، الكي سوري الاف هنا بقت 2، برضو الاف هنا 2. كده المعادله كلها بالانسد. بص كده لاي اتوم هتلاقيها فعلا دخلت 2 وخرجت 2. طبعا 2 ده مش رقم اساسي، يعني البالانس معناه ان الاتوم اللي دخلت تبقى هي الاتوم اللي خرجت. معناه ان الاتوم that enter the reaction must be equal، لازم تكون بتساوي الاتوم اللي out of the reaction، اللي دخل هو اللي خرج. هو ده معنى كلمة balance of the equation. So here in this reaction، في الرياكشن ده هتعلمنا حاجة حلوة قوي أو حاجتين بصراحة. يعني الحاجة الأولانية إن جروب الهالوجينز each one of them كل واحد منهم replace the following element، بيحل محل العناصر اللي بتليه أو اللي تيجي بعديه، يعني يقدر يخرج أي element من اللي جاي بعديه. دي الحاجة الأولانية اتعلمنا حاجة تانية مهمة قوي، balance of the equation، وزن المعادلة. وزن المعادلة معناه ايه؟ لازم النمبر of entered atom must be the number of outside atom او the atom that exit the reaction. عدد الاتوم اللي دخلت التفاعل تكون هي بالظبط عدد الاتوم اللي خرجت من التفاعل. طيب نشوف رياكشن تاني بيقول لي ايه كده؟ the reaction of sodium with water. عايز اعمل رياكشن ما بين الصوديوم والووتر. طيب ده رياكشن سهل جدا. الصوديوم رمزه Na، نكتب مع بعض كده Na. طب والووتر، واحد يقول ووتر سهله قوي، دي من ايام برايمري 4 عارفين هي اسمها H2O. انا بحب اسميها قوي بقى في بريب 1 او بريب ستيج HOH. طب ليه التغيير ده يا مستر؟ ما احنا كنا ماشيين كويس وقلنا H2O. هي انا ما غيرتش حاجه، هي H2O 2H وواحده O، صح كده؟ يبقى H2O is the same with HOH. طب ليه انا عملتها كده؟ لان دايما لما بيحصل رياكشن مع الووتر بيكون الرياكشن كله خاص بالهيدروجين. اللي هيحصل هنا ان ايه هيضرب الهيدروجين او يعمل ريبليسمنت للهيدروجين ويخش مكانه، هيبقى اسمه NaOH. اوكي. طب والاتش او البلس H2. طب ليه 2 بقى مستر؟ ما احنا ماشيين كويس اهي، كانت في اتش بس خرجت وخلاص. احنا اتفقنا عندنا كده
جروب او شويه elements هم من عيله محافظه. عيله محافظه يعني ايه؟ ما ينفعش يخرج لوحده ابدا. مين هم؟ هيدروجين H2، اكسجين O2، نيتروجين N2، وكل الهالوجين اللي هم فلورين F2، كلورين Cl2، برومين Pr2، ايودين I2. كل الاليمنت دول او المجموعه ديت 7 اليمنت دول تقريبا ما ينفعش يكونوا لوحدهم ابدا. طب ايه اللي يحصل لو هم مع اليمنت تاني؟ اوكي، فور اكزامبل مثلا كنت بقول هنا HOH، اوكي الاتش يعني لوحدها ومفيش جنبها 2، لكن ما دام لوحدها لازم تبقى H2، لازم تبقى داي اتوميك. طب كده المعادله مش موزونه خالص. نوزنها ازاي؟ اوكي نمشي واحده واحده. Na خرج Na، اوكي H خرج H2، يبقى لازم نحط هنا 2. طب كده 2 دي جت مع ال OH كمان، لان 2 HOH معناها متوزعه على كل الكومباوند ده. طب كده ال OH محتاجه 2 هنا، اوكي نحط 2 هنا. تاني انا بكرر وبقول عشان اوزن المعادله بكتب النمبرز بره الكومباوند، هنا او هنا او هنا او هنا حسب ما اللي يوزن المعادله معاه. طب 2 جت مع ال Na، لان 2 NaOH معناها 2 Na و2 OH. طب كده 2 محتاجينها هنا في ال Na. اتس اوكي. يبقى كده المعادله تقريبا اتظبطت معانا، يعني شور هي فعلا كده بالانسد، لان كل اليمنت دخل خرج بنفس العدد او بنفس الاتوم اللي دخلت. هو ده معنى كلمه balance of the equation او وزن المعادله. عشان كده كتير قوي من احبائنا الطلبه بيستغربوا قوي في الكيمستري، المعادله جت كده ازاي؟ ايه النمبرز دي؟ هو هنا كان في اتش وخرج ليه اتش 2؟ نعرف بقى كويس قوي الرولز دي، القواعد دي انها مهمه قوي. دايما كده في قلنا مجموعه element هم من عيله محافظه، نكتبهم مع بعض كده عشان ما ننساهمش خالص. هم H2 N2 O2 Cl2، وكمان معاهم الهيدروجينز F2، طبعا Cl2 كتبناه هنا F2 Cl2 Pr2 I2. ال7 element دول عيله محافظه. طبعا دي انا يعني بقصد بيها جوكينج، بهزر يعني بيها، معناها دول لازم يكونوا دايما داي اتوميك. لو هم مع element تاني اوكي، يعني لو قلت NaCl ما فيهاش 2 بس معاها Na معاها حد، لكن لو لوحدها لازم تبقى كلهم داي اتوميك مولكيول او جزيء ثنائي الذره. طيب ناخد اكزامبل تاني او رياكشن تاني with state of the او state with the equation. حدد بالمعادله. reaction between chlorine and potassium bromide. الرياكشن ده كده شكله برضه خاص بالهيدروجين، او سوري خاص بالهالوجين، سوري خاص تاني بالهالوجين. reaction between chlorine and potassium bromide. طب نبدا الاول بالكبير، potassium bromide، potassium bromide يعني KPr بلس. طبعا كتير قوي طلبه يمكن نسيوا ازاي اكتب الكيميكال فورمولا. دي حاجه خدناها في بريب 1، دي حاجه مهمه جدا جدا جدا. كيميكال فورمولا بكتب دايما السامبلز. هو عايزني اكتب بوتاسيوم برومايد، نراجعها مع بعض كده. فاكتب اول حاجه السامبل بوتاسيوم رمزه كي، والبرومايد رمزه بي ار. تاني حاجه هكتب الفالنسي، الفالنسي هنا كان 1 وهنا 1. لو نفس النمبرز هيروحوا مع بعض خلاص، يبقى في النهايه كي بي ار. برضه عشان كتير قوي من احبائنا الطلبه بيستغربوا ساعات كده ان ايه سي ال اللي هنا مفيش نمبرز، وكمان مش عارف ام جي او 2 وهكذا. فهناخد بالنا كويس قوي ليه بيكون في بعض الكيميكال فورمولا اللي فيها نمبرز، وفي كيميكال فورمولا ثانيه ما فيهاش نمبرز. هنا مفيش نمبر لان اوريدي النمبرين زي بعض بالظبط، النمبرين زي بعض او التو نمبرز يعني زي بعض بالظبط. اوكي طيب كي بي ار يعني بوتاسيوم برومايد ده لما يعمل رياكشن مع الكلوراين اللي هو السي ال، طبعا سي ال 2 زي ما حد بيقول لي كده دلوقتي فعلا. طب ليه سي ال 2؟ ده من عيله محافظه، ما ينفعش يكون لوحده ابدا. طب ايه اللي هيحصل؟ نفتكر مع بعض كده مين هم الهالوجينز. طب ليه الهالوجين؟ لان هي فعلا المعادله كلها هالوجين، فيها بي ار وسي ال، بروماين وكلوراين. بالترتيب طبعا ترتيبهم مهم جدا، فلوراين كلوراين بروماين ايودين. طب هل ممكن الكلوراين ده يضرب البروماين يعني يحل محله؟ طبعا لانه قبليه، يبقى الكلوراين هيخش مكان البروماين هنا وهيبقى كي سي ال بلس بي ار 2 بلس بي ار 2. يبقى معنى كده اللي حصل هنا ان الكلوراين قدر يعمل ريبليسمنت، قدر يعمل احلال او يعني يعمل ازاله للبروماين من الكومباوند ده او من السولت ده، من الملح ده او المركب ده، ويخش مكانه.
طب ليه؟ لان هو فعلا more stronger than it، اقوى منه. اتفقنا دايما الهيدروجين اي element بيقدر يعمل replacement، يعمل ازاله او احلال للمركب او سوري الاليمنت اللي بعديه او اللي تحتيه. يبقى ممكن اقول كده في الرياكشن ده reaction between chlorine and potassium bromide، رياكشن ما بين الكلوراين والبوتاسيوم بروميد، اللي هيحصل كالتالي ان الكلوراين هيعمل ريبليسمنت للبرومين وهيديني ساعتها بوتاسيوم كلورايد، بوتاسيوم كلورايد وكمان برومين، بوتاسيوم كلورايد وكمان بروميد. اوكي، ناخد رياكشن تاني. burning magnesium weapon in air، يعني حرق شريط المغنيسيوم في الهواء. burning magnesium weapon in air. طب نكتب مع بعض كده السامبلز في الاول. المغنيسيوم عنده سامبل ام جي، رمزه ام جي. طيب وفي الاير يعني معناها انه في وجود الهواء، يعني في وجود الاكسجين. دايما اي بيرنينج بيحتاج اكسجين جاز. طب ايه اللي هيحصل؟ الرياكشن هيحصل كالتالي ان المغنيسيوم هيتحد مع الاكسجين وهيديني ام جي او. طب يا مستر هنا كان اسمها O2 بقى هنا اسمها O بس. نرجع مع بعض لبريب 1 ازاي نكتب كيميكال فورمولا وبعد كده ننزل المعادله. انا عايز اكتب مغنيسيوم اوكسايد. المغنيسيوم رمزه Mg والاوكسايد رمزه O. الفالنسي هنا كان 2 وهنا كان 2. لو نفس النمبرز يبقى ديفايد مع بعض، يعني بنعمل كده ابريفيشن اختصار، هيتبقى MgO. يبقى هو اسمه كده، ما اقدرش اكتب MgO2. طب ال2 دي هنوديها فين عشان نوزن المعادله؟ احنا اتفقنا عشان نوزن اي ايكويشن ممكن نكتب نمبر بره الكومباوند خالص، فممكن اكتب نمبر هنا 2MgO. بس 2 كده جت مع الام جي وجت مع الاو. طب الام جي محتاجه كمان 2، اوكي نكتب لها 2 بره الكومباوند. اوكي طب نشوف مع بعض كده 2 ام جي 2 ام جي O2 2 O. يبقى فعلا المعادله كلها بالانسد. يبقى burning magnesium weapon in air، حرق المغنيسيوم weapon في الهواء هيديني مغنيسيوم اوكسايد وده عنده الرمز MgO مش MgO2. ناخد بالنا كويس قوي، هي MgO مش MgO2 لان الاو احنا اتفقنا ان هو من عيال المحافظه اللي هي دايما بتكون داي اتوميك يعني جزيء ثنائي الذره، لكن ما دام مع حد تاني اوكي مش لازم اكتب 2 حسب طبعا الكيميكال فورمولا الخاصه بالمعادله نفسها. رياكشن تاني بيقول لي reaction of magnesium with dilute hydrochloric acid. reaction of magnesium، المغنيسيوم طبعا رمزه Mg. طب والهيدروكلوريك اسيد اسمه HCl. اوكي ايه اللي هيحصل؟ احنا درسنا كده ان most metals، اغلب الميتال زي المغنيسيوم بيعمل رياكشن مع الاسيد وبيضرب الاتش، يعني بيعمل ريبليسمنت للهيدروجين، بيشيل الهيدروجين يخش مكانه، هيبقى MgCl2. يعني مستر بقى احنا ليه اللخبطه دي؟ ما احنا كنا ماشيين كويس، هي MgCl ليه خليناها 2؟ هنعرف دلوقتي حالا. طبعا بلس H2. طب ليه بقى 2 ديت؟ نفتكر مع بعض كده من ايام بريب 1. انا عايز اكتب كيميكال فورمولا يعني صيغه كيميائيه للمغنيسيوم مع كلورايد، كاني كده عايز اركب المغنيسيوم مع كلورايد. Mg المغنيسيوم مع كلورايد، هنا 2 وهنا 1. طبعا دي ارقام فالنسي ثابته المفروض ان احنا حافظينها من بريب 1، المفروض ان احنا حافظينها يعني. طب لو الرقمين مش زي بعض احنا بنعمل كروس، هيبقى اسمه Mg طبعا ما بكتبش 1 خالص Cl2. يبقى ده اسم بصراحه كده يعني غصب عني، ما اقدرش اشيل 2 دي خالص، هو اسمه كده مغنيسيوم كلورايد اسمه MgCl2. طب ما ينفعش 2، ما ينفعش خالص لان الفالنسي كده كل 2 اتوم من المغنيسيوم او كل واحد اتوم سوري المغنيسيوم بيتحد مع 2 اتوم من الكلوراين، لان هو المغنيسيوم داي فالنت ثنائي الذره لكن او ثنائي التكافؤ، لكن الكلوراين مونو فالنت وحيد التكافؤ. دي حاجات خدناها في بريب 1 يا ريت نراجعها مع بعض كده. هم كانوا عباره عن 3 تيبلز 3 جداول للفالنسي اوف ميتالز ونون ميتالز وكمان اتوميك جروب. طيب ناخد رياكشن تاني. كربون دايوكسيد with water، رياكشن ما بين الكربون دايوكسيد والماء. نكتب مع بعض كربون دايوكسيد CO2 والووتر اتفقنا اسمها HOH او H2O هنا ذا سيم. طب هيحصل ازاي الرياكشن دوت؟ المفروض الكربون دايوكسيد بيدوب في الميه وهيديني H، نجمعهم مع بعض كده 2 H يبقى H2 C، والاو مع O2 مع O هتبقى O3. طبعا هو رياكشن بيسموه كده دايركت كومبينيشن رياكشن، اتحاد مباشر. رياكشن سهل جدا ان CO2 او الكربون دايوكسيد بيدوب في الميه وبيعمل اتحاد مباشر مع بعض مع الميه، فبيديني حاجه اسمها كربونيك اسيد. كربونيك اسيد
هو H2CO3. H2CO3 هو carbonic acid, and this acid is produced as a result of reaction between carbon dioxide and water. الكربون دايوكسيد مع الميه او بيدوب في الميه، ودي حاجه اسمها carbonic acid. ناخد reaction تاني. rule of ultraviolet radiation in ozone formation. يمكن اتكلمنا عن الاسبوع اللي فات وقلنا هما معادلتين مش معادله واحده بس. ايه هو دور الالترافايولت او الاشعه الفوق بنفسجيه في تكوين غاز الاوزون؟ نفتكر مع بعض كده. عندنا الالترافايولت هنديها رمز UV. طب هي بتاثر على مين؟ بتاثر على غاز مهم جدا، غاز سميناه كده اثناء الحلقه بتاعه الاوزون او حلقه الاتموسفيريك لاير، غاز الاكسجين، سميناه غاز فدائي. فدائي ليه؟ هو بصراحه بيفدينا بنفسه يعني. O2 هيحصل له ايه لما يجي له الترافايولت؟ هيتكسر ل 2 اتومز، 2 فري اتوم، O بلس O. طب بعد ما يتكسر ايه اللي هيحصل؟ كل اتوم من دول هتعمل رياكشن مع او تعمل كومبينيشن، اتحاد يعني، مع مولكيول كامل اسمه O2 برضو عن طريق الالترافايولت راديشن، الاشعه الفوق بنفسجيه، اليو في. طب ايه اللي هيحصل؟ هيديني بعد كده O3. اوكي، O3 دوت هو ده غاز الاوزون او اوزون جاس او الاوزون لاير. اوكي، so again the rule of ultraviolet radiation in ozone formation هو ده اللي هيحصل عن طريق الالترافايولت، انه هيكسر الاكسجين into 2 free atom لاثنين اتوم او اثنين اتوم، كل واحد اتوم حره، كل لوحدها. طبعا ده ما ينفعش يكون في الطبيعه كده. كل اتوم حره من دول او كل فري اتوم هتعمل كومبينيشن، اتحاد تاني مع اكسجين مولكيول، جزيء اكسجين كامل O2، ويكون جزيء جديد خالص اسمه O3 او اوزون جاس، غاز الاوزون. غاز الاوزون بيكون من 3 اتوم of oxygen gas by this reaction. الاكشن ده ناخد بالنا كويس قوي، في 2 equation، معادلتين مش معادله واحده بس. نروح سؤال تاني اسمه right scientific term. عارفين كويس قوي السؤال دوت واتدربنا عليه كتير قبل كده، لكن please in this question I advise you read the question carefully, especially the first word or the first word. في السؤال ده بالذات هركز قوي في كل كلمه طبعا في السؤال، بس يعني على الاخص على وجه الخصوص اول كلمه او اول كلمتين، لان دول تقريبا بيكونوا الانسر كي، مفتاح الحل. The question says continuous increase of the average temperature of the air near surface of the earth. يعني زياده مستمره في درجه حراره الارض، دي بنسميها ايه؟ ظاهره يعني بتسبب مشكله كبيره جدا، بيسموها global warming او الاحتباس الحراري. continuous increase of the average temperature of the earth of the air near the surface of the earth. It will be the global warming. Again, continuous increase of the average temperature of the air near the surface of the earth. It will be the global warming او الاحتباس الحراري. ويمكن اتكلمنا من شويه عن global warming gases او غازات الاحتباس الحراري اللي هم كربون دايوكسيد، نيتروس اوكسيد، ووتر فيبور، CFCs او كلوروفلوروكربون كومباوند، وكمان ميثان جاس. طيب نتكلم عن سؤال تاني برضه right scientific term. سؤال بيقول لي a type of ultraviolet radiation. نوع من الالترافايولت. درسنا اثناء دراسه الاتموسفيريك لاير ان الالترافايولت عباره عن 3 انواع، UVA، UVB and UVC، او near ultraviolet radiation، medium ultraviolet radiation، وكمان far ultraviolet radiation. طب مين هو النوع اللي بيحصل له absorption امتصاص؟ mostly 95% of the ozone layer. شوف بعد السؤال بيقول a type of ultraviolet، نوع من ultraviolet radiation that is absorbed mostly، بيمتص كمية تقريبا 95% in the ozone layer. Sure it will be the UVB، النوع التاني من اليو في او النوع المتوسط يعني، اللي هو بيكون بنسميه medium ultraviolet radiation. Again a type of ultraviolet radiation that is absorbed mostly 95% in the ozone layer. It will be UVB or medium ultraviolet radiation. An animal is considered as a midway between horse and zebra. يعني حيوان هو بيعتبر حلقة وصل ما بين الهورس والزيبرا أو الحصان والحمار الوحشي. الحيوان ده بينتج طبعا ما بين أو بينتج بسبب الميتنج اللي كان بيحصل بين الهورس والزيبرا، وهو كواجا. كواجا is an animal that's considered as a midway between horse and zebra. It will be the كواجا.
Safe places established to protect endangered species in their natural environment. Safe places أماكن آمنة established تأسست أو اتعملت بسبب إنها تحمي endangered species حيوانات مهددة بالانقراض in their natural homeland أو natural environment. أكيد هيكون protectorate أو المحميات. protectorate أو المحميات. طبعا كلمة يمكن جايه او مشتقه من كلمه بروتكت يعني يحمي، يبقى المكان ده او المحميه هي اللي هقدر احمي فيها الكائن ده من الانقراض، او هنحاول بقدر الامكان نقلل اثار الانقراض عليه او نقلل اسباب الانقراض اللي ممكن تكون او يكون بيواجهها الحيوان ده. Safe places established to protect endangered species in their natural homeland or natural environment. It will be the protectorate. protectorate او المحميات. A scientist who discovered that the nucleus of an atom contains positive proton. عالم مشهور جدا اكتشف ان النيوكليوس فيها positive proton. يمكن درسنا ده في بريب 1 ان في positive proton inside the nucleus، لكن مين هو اللي اكتشف دوت؟ هو طبعا scientist بور، عالم اسمه بور. ناخد بالنا هنا الاتش سايلنت ما بنطقهاش، ما حدش يقول لي بوهر، لا اسمه بور. scientist who discovered that the nucleus of an atom contains positive protons. It will be the scientist poor. The death of all members of certain species of living organisms. Death of all members of certain species of living organisms. موت كل الكائنات الحية من نوع معين أو فصيلة معينة. طبعا ده بيسموه extinction الانقراض. extinction الانقراض is the death of all members of certain species of living organisms. The ability of the atom in covalent molecule to attract the bond electron to it. قدرة الاتوم في الكوفالنت مولكيول تحديدا، مش الايونيك طبعا، هنا بتكلم عن الكوفالنت بس، انها تجذب الالكترون ناحيتها. طب دي سميناها ايه؟ سميناها electronegativity. electronegativity او السالبية الكهربية. The ability of the atom in covalent molecule to attract the bond electron to it. It will be the electronegativity. electronegativity. The ability of the atom in covalent molecule or covalent compound to attract the bond electron towards it. It will be the electronegativity أو السالبية الكهربية. Phenomena that appears as brightly colored light curtains seen at the two poles. ظاهرة بتحصل أو بنشوفها كده عند التو بولز، عند القطبين، بتحصل كأنها أو بيبان إنها brightly light colored curtain، ستائر ضوئية ملونة. طبعا ظاهرة جميلة جدا وانترستنج قوي، ظاهرة شيقة جدا. لو حد شاف لها فيديوهات على اليوتيوب أو حاجة زي كده أو عمل سيرش على النت هيستمتع جدا فعلا بيها. الظاهرة دي بنسميها اورورا فينومينا. اورورا فينومينا. طب بتحصل بسبب ايه؟ بتحصل بسبب ان في two magnetic belts، حزامين مغناطيسيين around the atmospheric layer that scatter the harmful cosmic radiation. Okay, phenomena that appears as brightly colored light curtains seen at the two poles. It will be aurora phenomena. And okay, and it will appear، هي بتظهر بسبب scattering harmful cosmic radiation at the two poles because the two magnetic belt of Van Allen. طبعا عارفين العالم اللي سمينا عليه الحزامين دول سميناهم Van Allen belt، هم اللي بيسببوا الظاهرة ديت، لأنهم بيعملوا scattering أو تفريق للأشعة الكونية الضارة. So my dear pupils, by this question or by this point we have reached the end of our episode today. So I promise you again to meet again next Wednesday inshallah to complete what you have studied this semester or revision about what you have studied. Now thank you and goodbye. I promise you to meet again. Thank you and goodbye.